الزول فلاون يتميسما الزول مقران مرحبا اسون. الساعة الحد 12 مارس 2023، واحد la journée تاع اليوم هايلة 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 بزاف بزاف. 9 degrés كيما شفتو كنت في stade، vraiment j'ai bien joué، donc درت footing et tout. باش يكون في علمكم انتم اللي ما جيتوش، 3 0 3 0 3 اهداف باش نتفاهموا. Déjà l'arbitre استناكم شوية ما جيتوش، راني قال لي لوح البالون في الشبكة، ماركيت لكم 3، ما نزيد لكمش بزاف، انا 3 ما عنديش. 3 0 voilà. Allez, je n'oublie pas de partager avec vous mon café. نقول لكم صحة القهوة النون. هايلة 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 بزاف. Allez, اليوم الحد، على كل حال c'est la fin du week-end. غدوة الناس الكل تبدا تخدم في تونس، اللي نحييهم خويانا في المغرب، اللي نحييهم ثاني partout dans le monde. اليوم c'est la fin du week-end، حنا اليوم c'est le début du week-end كيما تشوفوا دوكا sur la page Facebook. حنا الجزائريين ديما بالعكس، هذا هو. ان شاء الله ربي يجيب الخير وخلاص. كيما وعدتكم كل dimanche ندير فيديو باش je vais soutenir nos amis et nos frères chrétiens qui ne trouvent pas où est-ce qu'ils peuvent faire leur culte. راكم تشوفوا غلقوا لهم كامل كاع كيف اسمه وين يصليو مساكن، ما خلاهمش يصليو. يعني باش تشوفوا احنا المسلمين نروحوا نصليو في كيف اسمه في الجامع، هما ممنوع عليهم يصليو. يعني لازمكم تتبعونا احنا ذراع ولا ماكمش جزائريين. يعني والله غير الناس c'est n'importe quoi. Les églises كامل غلقوهم، خلاو فرد وحده Notre-Dame de واش يقولوا Notre-Dame d'Afrique يحلوها المسؤولين، الا كيجيو مسؤولين كبار من فرنسا ولا من الامريكان ولا من قال سبحان الله احنا الدين عندنا نحترموا الدين حنايا، ويديوه لهاد l'église هذه ويجيبوا هذاك le prêtre هذاك يحلوا شغل par exemple. Alors que هذه كاملة يعني ما على بالهمش باللي راهم le monde est petit، وهذو خاوتنا هذو عندهم الحق يشكيو ويبعثوا partout، يبعثوا للامم المتحدة، يبعثوا لل Conseil sécurité، يبعثوا l'Europe، ويقول لهم راكم تشوفوا احنا مضطهدين في بلادنا. على هذاك حنا قلنا قدام خطره المسؤولين تاعنا الله يهديكم يا مسؤولين، افتحوا خليو الناس يصليو، ما تسالولهمش. واحد يحب يكون مسيحي ما تسالولوش، هذه c'est sa vie privée، ما تسالولوش. ما تنجموش نتوما قال الجزائر مسلمة، راكم غالطين. الناس اللي يهضروا ويقولوا الجزائر مسلمة، هاد الناس هادو c'est des incultes، ما يفهموش، ما على بالهمش. الجزائر ما هي مسلمة، ما هي مسيحية، ما هي يهودية، ما هي. الجزائر بلد كيما البلدان كاملين. نقدروا نقولوا باللي شعب الجزائر الاغلبية مسلمين، d'accord، بصح هذا ما يمنعش اننا عندنا خاوتنا مسيحيين، وهاد خاوتنا هادو لازمنا نخليهم يصليو. ما نقدروش نجيو قال اليوم لا لا نقفل لكم ايا اغلق، ومن بعد يقول لك احنا غلقنا لهم parce que ما عندهمش autorisation. يا اخي هم طلبوك قالوا لك اعطينا autorisation، ما حبيتش تعطيهم، c'est normal يوليو يحلوه هكاك clandestinement، كيما شغل الناس اللي تشرب دوكا في les boissons alcoolisées. هاو اللي يخلي الناس تشرب، قال لك لا ما يشربوش. يا سيدي ما فهمتش انايا، اعطيونا يرحم والديكم يا المسؤولين، اعطيونا اكتبوا لنا une charte. قال لازمكم تشربوا الحليب الصباح، ولا حتى الحليب دوكا ما كانش. هيا قال حبسوا الحليب، اشربوا القهوة الكحله الصباح. على 10 كولوا شوية، ما على باليش انا واش كاين في البلاد، ما كانش حوايج كبار، كولوا شوية كسره، اخي كسره كاينه وقريب تفض. علاش؟ parce que حتى الدقيقة ما كانش. قال على 12 كولوا شوية سلطة، على 2 روحوا تخدموا ما تاكلوا والو. في الليل كي تحبوا تتعشاو ديروا شوية شوربة اذا لقيتو، وهذا ما كان يرقدوا. يعطيونا سيدي، يخليونا la recette كي عندك سيدي. قال لازمكم ترقدوا على 9 تاع العشية، اسمعوا النشرة نتاع الاخبار واسمعوا غير نتاعنا بركة Algérie، واش يقولوا Canal Algérie، والثالثة برك، هذا ما كان، ما تسمعوش الاخرين كاملين، وترقدوا على 9 والصباح تطوروا تصليوا الفجر. عطيونا سيدي، خلينا نتبعوا كي عاد رانا في كازارنا، كي عاد الواحد ماهوش حر باش يروح يصلي وين يحب، ولا يعبد ربي كيما يحب، ولا ياكل كيما يحب، ولا يخرج كيما يحب. اعطيونا la recette خلينا نتبعوها سيدي. لو كان زدتوا هاك وحبستوا علينا ما عادش نقدروا نجيبوا حتى لبسه من برا ولا منا. درك اعطيونا لبسه، ديروا لنا uniforme باش نضربوا في كازارنا كيما قال واحد. جيبوا لنا لبسات سيدي، اعطيونا كل نلبسوا زي بعضنا، ازرق كل ولا خضر كل ولا يا اخي حالة يا اخي والله العظيم c'est du n'importe quoi، والله غير c'est n'importe quoi. على كل حال خاوتنا المسيحيين وخاوتنا اليهود الجزائريين اللي عايشين معنا واللي راكم مضطهدين، انا نقول لكم باللي vous avez mon soutien. انا مسلم، mais مسلم et pas islamiste. Moi je suis musulman, je suis pas islamiste, je suis musulman laïque. نزيد نعاود للناس اللي ما فهموش la laïcité واش هي. كانوا ناس يخلطوا. La laïcité c'est pas واحد athée. L'athée c'est celui qui ne croit pas، اللي ما يمنش، وهذاك ثاني ماهوش عدو نتاعي، هذاك حتى هو راهو algérien وانا نحترم رايو. il est athée الله يسهل عليه، انا مانيش رب العالمين باش نحاسبو. كيفاش ربي سبحانه عز وجل اللي خلقو وما حاسبوش وخلاه tranquille، وحبيتو نتوما يجي واحد يحاسبو؟ Donc هذه هي الناس اللي ما حبتش تفهمها. لازم المسؤولين تاعنا يفهموا باللي راهم ما همش قادرين ينعتوا الانسان كيفاه يعبد ربي. ما تقدروش تنعتوا الانسان كيفاه يكون مسلم ولا يكون مسيحي ولا يكون يهودي. كان الناس يخرج من الاسلام ويدخلوا لل christianisme، وكانوا اخرين يخرجوا من ال christianisme ويجيو للاسلام. علاه انتم اللي قلتوا لهم يا وحدهم، كل واحد يمن بحاجة اللي يحبها. انا لو كان نشوف واحد يعبد في حجره نخليه براسو، c'est son problème، c'est son problème. عندك اذا يجي يشاورني يقول لي واش رايك، نقول له رايي، نعطيه رايي في كيما قال واحد في la religion كيما نعرفها انا، ماهوش كيما يدبروها عليا الناس. La religion نقول له انا هاو كيفاش هاو كيفاش هاو كيفاش. كيما انايا كيما قال لي واحد الخطرة اللي فات، انت ما فهمناك لا مسيحي لا مسلم لا تبع judaïsme. انا فهمتكم، قلت لكم انا je suis musulman. حتى جدي كان يقرا القران، عنده كيما قال واحد جامع يقري فيه القران في خنشله والناس الكل تعرفه. Donc قريت عند جدي القران حتى وصلت حتى العامة، عما يتساءلون وحبست. Je suis musulman laïque, mais je me considère aussi comme un chrétien. علاش؟ نتاع من ال christianisme؟ نتاع ماكرون ولا نتاع كيف اسمه بايدن نتاع الامريكان ولا نتاع مسيو تبون ولا نتاع من ال christianisme؟ ال christianisme نتاع ربي. كيفاش ما استعرفش بسيدنا عيسى؟ Eh ben je me considère aussi chrétien, je me considère aussi judaïste كيما يقول الانسان. علاش؟ Parce que كل الديانات نتاع ربي سبحانه عز وجل، وكاين في الدين ما كاينش 10. انا pour moi هكا انا نخمم كيما هكا. اللي يحب يقول كاين 10 ديان وكاين 10 ربوب وكاين 10 ما نعرفوش، هذيك c'est son problème. Mais انا منصف رضا انا نقول باللي je suis musulman، خاطرش لقيت والديا مسلمين بقيت مسلم. وشي هو نحترم الديانات الاخرى، ولو كان يقولوا لي روح تصلي معنا نروح نصلي معاهم normal. Donc يجي واحد يقول لي راهم قاعدين يقولوا سيدنا عيسى راهو الرب وراهو، يا خويا يقولوا على روحهم، يقولوا على روحهم، c'est leur problème, c'est pas mon problème. انا نقول باللي ربي واحد، رب نتاع المسلمين هو رب نتاع اليهود هو رب نتاع حتى الاله نتاع الناس اللي ما تمنش. هذا pour moi هذا. هذا لي انا، هذا نهضر على لي انا. هاهم جاوبوني. اسمعي يا دليله، اسمعي يا دليله، انت غياره اختي، قلتي لي كرشك خارجه وانت وليك كرشي ماشي خارجه و déjà شفتيها نتاع دوارنا. اسمعي دوارنا يقول عليك واش كيما دواركم، راهي شوفي دواركم كيفاش مداير كله حجر، حنا الدوار تاعنا راه كله خضوريه. نعم تدخلي فيه والله ما تخرجي، راني نقول لك الدوار تاعنا كامل الناس كلها يتعرفوا والله كامل خضوريه، وحسبيتي دواركم نتوما تروحوا تشوفوا غير الحجر والدنيا صفراء. الله يا donc واش نقول لكم يا ناس، واش راهي تقول هذه؟ هذه بعد نجاوبك ان شاء الله، بعد نجاوبك. على كل حال كما قلت لكم انا راني نعرف باللي كاين ربي واحد، هذا عقليتي تقول كيما هكا، ما كاينش ربو بزاف. وكي الناس كل هذو الانبياء والمرسلين كاملين، كي سيدنا محمد، كي سيدنا عيسى، كي سيدنا موسى، كي هذو كاملين من انبياء الله. كيفاش انا قال صح حنا معليش اخويا حنا نتبعوا الاسلام برك ما نتبعوش الديانات الاخرى، والديانات الاخرى تاع من؟ ماهيش تاع ربي سبحانه، الديانات الاخرى كل تاع ربي. ولو كان لقيت انايا كيما قال واحد نصليو كل كي بعضنا مع بعضنا، لو كان جيت انا رئيس تاع الجمهورية، كان جيت رئيس الجمهورية واش ندير؟ والله يا الجوامع اللي بزاف هادو اللي نبني فرد enfin في كل بلاصة نديرو زوج حوايج، نديرو زوج par exemple deux lieux de culte، منو جامع، منو واش يقولوا église، منو synagogue، منو كل خطره نهار الجمعة يجيو يصليو فيه المسلمين، غدوه يجيو يدخلوا les chrétiens يصليو فيه، نهار الحد يجيو كيما نهار السبت يجيو اليهود، ونهار الحد يجي كل واحد يجي ويصلي فيه. C'est la même chose، c'est la même chose. حنا نعبدو شكون؟ حنا رانا نعبدو ربي واحد اخر، حنا المسلمين عندنا ربي واحد اخر هاو هنا، و les chrétiens عندهم ربي واحد اخر هنا. Non، عندنا un seul Dieu، un seul Dieu. ولو كان لقيت كيما قال واحد والله نصليو كاملين مع بعضنا، كاملين مع بعضنا، خاطرش رانا كاملين نمنوا بالاله ورانا كل مؤمنين. هذاك اللي يجي يجبد لي الزوره عنده والاخرين كفار والاخرين منا، يا راح تلعب على روحك، يا قول واش بغيت. على كل حال انا ما يهمنيش فيك، mais انا واش نقول باللي رانا عندنا un seul Dieu. وعلى هذا اليوم راني ديما chaque dimanche ندير une vidéo en soutien لخوتنا المسيحيين اللي عايشين معنا وخوتنا اليهود اللي عايشين معنا، ونقول لهم ديما راكم انتوما منا وحنا منكم. ما كانش différence بين مسلم chrétien يهودي، ما كانش différence، رانا كل عباد الله. Voilà. Allez donc ما نطولش عليكم بزاف، peut-être من بعد نرجع sur une autre vidéo نقول لكم قيم ديال هنا et à tout à l'heure.